يطمح الهلال لتصدر الدوري السعودي ولو بشكل مؤقت حين يلتقي أبها في الجولة الخامسة عشر من عمر المسابقة، ويملك الهلال في رصيده 19 نقطة بالدوري السعودي وقد جمعها من 8 انتصارات و5 تعادلات وهزيمة واحدة، بينما يملك أبها في رصيده 19 نقطة جمعها من 6 انتصارات و6 هزائم وتعادل. ويحتل أبها المركز السادس في جدول ترتيب الدوري السعودي ويريد الذهاب إلى ما هو أبعد في المنافسة نحو مربع الذهب. وستقام مباراة الهلال وأبها في الدوري السعودي يوم الأحد 22 من يناير 2023 في ملعب الأمير فيصل بن فهد، وتنطلق صافرة البداية في السادسة مساء بتوقيت السعودية. هذا وقد تأكدت جاهزية الكولومبي جوستافو كويلر وناصر الدوسري ثنائي فريق الهلال الأول لكرة القدم لخوض مواجهة أبها القادمة في بطولة الدوري. هذا ومن المتوقع أن يبدأ دياز مدرب الهلال مباراته ضد أبها بتشكيلة 4-2-3-1، ففي حراسة المرمى سيتواجد عبد الله المعيوف، وفي الدفاع سيتواجد كل من سعود عبد الحميد وجنغ هيونسو وعلي البليهي وناصر الدوسري، أمامهم الثنائي محمد كنو وجوستافو كويلر، أمامهم الثلاثي سالم الدوسري وأندريه كاريو وميشيل ديلجادو، وفي الهجوم ماريجا.